تخيل معايا إن أقوى قطعة في الشطرنج اللي هي الوزير اللي بيصول ويجول في الرقعة كلها كانت زمان أضعف قطعة تقريبا، يدوب بتتحرك مربع واحد بالورب. إزاي القطعة دي اتحولت للوحش اللي نعرفه النهاردة؟ ده مجرد جزء صغير من قصة الشطرنج الملحمية. في الفيديو ده مع قناة غواص في بحر النت أنا هاخدك في رحلة عبر 1500 سنة عشان نشوف إزاي لعبة حرب قديمة اتولدت في الهند قدرت تلف العالم كله وتتغير وتتطور لحد ما وصلت إن بطل العالم نفسه اتهزم من الكمبيوتر. احنا مش بس هنعرف تاريخها، احنا هنفهم إزاي كل حضارة لمست اللعبة دي سابت بصمتها عليها. الحكاية كلها بدأت في الهند من زمان قوي في القرن السادس الميلادي. اللعبة ما كانش اسمها شطرنج، كان اسمها شطورنجا. هو مختلف شوية بس مش بعيد يعني. والاسم ده باللغة السنسكريتية معناه الأربع أركان، اللي هم أربع أسلحة الجيش الهندي وقتها: المشاة اللي هم الجنود، والفرسان اللي هم الخيول أو الحصنة، والفيلة، والعربيات الحربية اللي هم الرخ أو القلعة. يعني من أول يوم اللعبة دي كانت معمولة عشان تكون محاكاة للحرب وتدريب على الاستراتيجية، مش مجرد تسلية خالص. القطع كانت شبه قطعنا دلوقتي بس بحركات مختلفة خالص. الوزير في النسخة الهندية كان اسمه مانتري، وكان ضعيف جدا، بيتحرك مربع واحد بس بالورق. والفيل كان اسمه جاجا وحركته كانت أغرب، كان بينط مربعين بالورق، يعني لو في قطعة في طريقه يقدر يعدي من فوقها. تخيل! عشان كده اللعب كان بطيء واستراتيجي أكتر بكتير، أشبه بحرب حصار طويلة يعني. بس الحقيقة الأساطير اللي حوالين اختراع اللعبة دي أغرب من قواعدها القديمة. يعني مثلا في أسطورة فارسية عظيمة من ملحمة الشهنامة بتحكي إن الشطرنج اتعمل عشان يشرحوا لأم ملك حزينة إزاي ابنها الملك مات في المعركة. الأم ما كانتش مصدقة إن ابنها الملك ممكن يموت من غير ما حد يلمسه، فالحكماء جابوا رقعة وعملوا قطع من العاج وخشب الساك ومثلوا المعركة قدامها عشان يوروها إزاي الملك ممكن يتحاصر ويتخنق ويموت كش مات كده من غير ما أي قطعة تقتله مباشرة. أما الأسطورة الأشهر هي قصة الحكيم اللي قدم اللعبة للملك عشان يسليه، فالملك عجبه الاختراع جدا وقال له اطلب أي مكافأة يا حكيم. الحكيم اللئيم ده طلب غريب جدا، قال له يا ملك حط لي حبة قمح في أول مربع، وحبتين في التاني، وأربعة في التالت، وهكذا ضعف العدد في كل مربع لحد آخر مربع في الرقعة. الملك في البداية استهزأ بالطلب جدا، بس لما جه يحسبها اكتشف إن محصول القمح في العالم كله لآلاف السنين مش هيكفي. الأسطورة دي بتورينا إن اللعبة من بدايتها كانت مرتبطة بالذكاء والرياضيات مش بس الحرب. بس اللعبة العبقرية دي ما كانش ينفع تفضل محبوسة في الهند كتير، وعشان كده اتنقلت عن طريق التجارة والهدايا الدبلوماسية. الشطرنجة وصلت لبلاد فارس، بيتقال إن ملك الهند بعتها هدية للملك الفارسي كسرى أنوشروان، وهناك اسمها اتغير وبقى شطرنج. بس الفرس الحقيقة حبوها جدا واعتبروها جزء أساسي من تعليم الأمراء والنبلاء، عشان كده بقت لعبة الملوك بحق. لكن النقلة الكبيرة بجد حصلت لما العرب دخلوا بلاد فارس. في العصر الذهبي للإسلام الشطرنج وصل لمستوى تاني خالص. الخلفاء زي هارون الرشيد والمأمون كانوا بيعشقوها، لدرجة إن هارون الرشيد لما اتسأل مرة إيه هو الشطرنج؟ قام رد بسؤال: ما هي الحياة؟ يعني بالنسبة له الشطرنج كان تجسيد للحياة وأحداثها وصراعاتها. والأول مرة في التاريخ اللعبة ما بقتش مجرد ممارسة، لا دي بقت علم ودراسة. ظهر لعيبة عظماء زي العدلي والرازي والصولي اللي كتبوا أول كتب عن استراتيجيات الشطرنج والافتتاحيات وحل الألغاز اللي سموها المنصوبات وقتها. العرب كمان كانوا أول ناس يعملوا نظام تصنيف للاعبين حسب قوتهم، تخيل. وكانوا بيسموا المحترفين العاليات ويوظفوهم في قصور الخلفاء. وهنا حصل تغيير يبان شكله بسيط بس هو في الحقيقة مهم جدا، بسبب إن الإسلام كان فيه رأي فقهي سائد وقتها بيحرم رسم أشكال الأرواح. شكل القطع اتحول من أشكال مجسمة لحيوانات وبشر لأشكال رمزية ومجردة. التغيير ده هو اللي خلى شكل القطع زي ما نعرفه النهاردة، وساعد اللعبة إنها تنتشر في العالم كله بسهولة من غير ارتباط بثقافة معينة. ومن العالم الإسلامي الشطرنج عبر البحر المتوسط ووصل أوروبا عن طريق بوابتين: الأندلس اللي هي أسبانيا حاليا، وصقلية. شخصية زي الموسيقار زرياب بيتقال إنه هو اللي نقله من بغداد لقرطبة، وفضلت اللعبة بتتلعب بقواعدها الشرقية البطيئة دي لقرون، لحد ما جينا لسنة 1475
وحصلت حاجة غيرت شكل اللعبة للأبد. في جنوب أوروبا غالبا في أسبانيا حصلت ثورة في القواعد. قطعة الوزير الضعيفة دي اللي كان اسمها فرز فجأة اتحولت لأقوى قطعة على الرقعة، زي ما بيسموها بالإنجليزي الكوين أو الملكة. بقت تقدر تتحرك في كل الاتجاهات زي ما هي عايزة. والفيل كمان اللي كان اسمه الفيل بالعربي حركته اتغيرت وبقى بيتحرك بالورب لأي عدد من المربعات. بعض المؤرخين بيقولوا إن صعود قوة الملكة ده كان انعكاس لظهور ملكات قويات في أوروبا في الوقت ده، زي الملكة إيزابيلا ملكة قشتالة. التغييرات دي قلبت اللعبة رأسا على عقب. اللعب بقى أسرع وأشرس ومليان هجوم، عشان كده سموها الشطرنج الغاضب. ومع إضافة حركات زي التبييت سنة 1550 والأخذ بالتجاوز سنة 1450، الشطرنج وصل لشكله الحديث اللي بنلعبه النهارده. في القرن ال19 الشطرنج اتحول من هواية للأغنياء لرياضة ذهنية منظمة. الأندية انتشرت في كل مدن أوروبا، والكتب والمجلات بقت في كل حتة. بس كان في مشكلة، القواعد لسه ما كانتش متوحدة 100% بين كل الدول. عشان كده كان لازم يبقى فيه بطل عالم رسمي ومعترف بيه. سنة 1886 اتلعب أول ماتش رسمي على بطولة العالم في أمريكا بين اتنين من العمالقة، فيلهلم شتاينيتز ويوهانس زيكورتور. الماتش كان ملحمي، اتلعب في 3 مدن اللي هما نيويورك وسانت لويس ونيو أورليانز. وبعد 20 دور قدر شتاينيتز يكسب 10 مقابل 5 ويبقى أول بطل عالم رسمي في التاريخ. فوز شتاينيتز ما كانش مجرد فوز، ده كان انتصار لأسلوبه العلمي والاستراتيجي على أسلوب اللعب الهجومي اللي كان سائد وقتها. وبعدها بكام سنة 1924 تأسس الاتحاد الدولي للشطرنج في باريس عشان ينظم اللعبة في العالم كله ويوحد قوانينها بشكل نهائي. ولحد هنا كان الشطرنج لعبة بشرية 100%. لكن في أواخر القرن العشرين حصلت حاجة قلبت الموازين كلها. سنة 1997 بطل العالم وقتها الأسطورة جاري كاسباروف قرر يلعب ماتش ضد كمبيوتر عملاق من شركة IBM اسمه ديب بلو. الناس كلها كانت متوقعة كاسباروف يكسب بسهولة، بس اللي حصل كان صدمة للعالم كله. الكمبيوتر كسب بنتيجة 3.5 مقابل 2.5 لكاسباروف. لأول مرة في التاريخ آلة بتهزم بطل العالم في الشطرنج. كاسباروف نفسه ما كانش مصدق، واتهم فريق IBM بالغش، وقال إن في نقلات للكمبيوتر كانت بشرية زيادة عن اللزوم ومستحيل الكمبيوتر يفكر فيها لوحده. اللحظة دي غيرت كل حاجة. بعدها محركات الشطرنج اللي على الموبايل واللابتوب بتاعك بقت أقوى من أي لاعب بشري بمراحل، واللاعبين نفسهم بقوا بيستخدموا الذكاء الاصطناعي كشريك تدريب عشان يحللوا أدوارهم ويكتشفوا أخطائهم ويتعلموا أفكار جديدة. الذكاء الاصطناعي ما كانش النهاية، بالعكس ده كان بداية عصر جديد. مع ظهور الإنترنت ومنصات زي chess.com اللي عليها أكتر من 70 مليون لاعب بيلعبوا 9 مليون ماتش كل يوم، الشطرنج بقى لعبة الملايين. أي حد في أي مكان في العالم يقدر يلعب ماتش في أي وقت. وشوفنا إزاي في فترة الكورونا شعبية اللعبة انفجرت أونلاين، وبقى في ستريمرز على تويتش ويوتيوب بيخلوا الشطرنج رياضة ممتعة للمشاهدة زي أي رياضة تانية، وجذبوا جيل جديد بالكامل للعبة. الرحلة دي من لعبة ملوك بطيئة في الهند لفن وعلم في بغداد لثورة في أوروبا، لحد ما بقت رياضة عالمية بتتلعب على الموبايل وبتتحدى أقوى العقول الصناعية. بتقول لنا حاجة مهمة، إن الشطرنج مش مجرد لعبة بقواعد ثابتة، دي فكرة حية بتتطور وبتتشكل مع كل عصر بتعيش فيه. كانت مرآة للحرب، وبعدين للفلسفة، وبعدين للفن، والنهاردة هي مرآة لعصرنا الرقمي السريع، وقصتها لسه ما خلصتش. بس احنا حلقتنا خلصت لحد هنا، واحب اشكرك لو كنت كملت معايا لحد هنا، ويا ريت تشترك في القناة وتعمل لايك للفيديو لأن ده بيشجعني أكمل. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.